اعترافات صادمة، أسرار لم يكن يسمح لأحد بكشفها. وهذه الطبيبة التي خدمت في الخطوط الأمامية قررت أن تقول الحقيقة مهما كان الثمن. كنت أعمل في وحدة طبية ميدانية على الحدود، حيث كنا نستقبل الجنود المصابين فوراً بعد خروجهم من ساحة القتال. كنت أظن أن دوري هو مجرد إنقاذ الأرواح، لكنني لم أكن أعلم أنني سأكون شاهدة على أشياء لم أكن أتخيلها، وأنني سأسمع اعترافات صادمة من هؤلاء الجنود الذين كانوا بالأمس يظنون أنهم أبطال، لكنهم اليوم يرون أنهم مجرد أدوات. لم يكن مجرد جنود يسألون لماذا نحن هنا، ولماذا خاطرنا بحياتنا من أجل معركة لا نعرف نهايتها، بل كان هناك من يعترف بأشياء لم يكن يجرؤ على قولها وهو بكامل قوته. عندما يكون الجندي مصابا، وحيدا، منهكا، عندما يدرك أنه قد يموت في أي لحظة، يفتح قلبه، يقول كل شيء. أحدهم شاب لم يتجاوز 21 عاما، مصابا بجروح بليغة، وكانت معه حقيبة صغيرة تحتوي على ذهب. شعرت بالدهشة وسألته: هذا ذهبك الشخصي؟ فأجابني بكل هدوء وكأنه يتحدث عن أمر عادي: لا، هذا الذهب سرقناه من البيوت الفلسطينية التي كنا نداهمها. شعرت بصدمة، لكنه لم يكن يشعر بشيء. كان يتحدث وكأنه يروي حدثاً طبيعياً، وكأن السرقة والتدمير كان جزءاً من روتينه اليومي في الحرب. لم يكن الأمر مقتصراً على الذهب فقط، فقد تابع قائلاً: لم نكن نأخذ الذهب فقط، كنا نأخذ كل ما يعجبنا، الساعات، الأموال، الملابس الثمينة، كل شيء يمكننا حمله. هذه الاعترافات لم تكن جديدة بالنسبة لي، فقد سمعت مثلها من أكثر من جندي. لم يكونوا يتلقون أوامر مباشرة للسرقة أو المداهمة، لكنهم كانوا يفعلون ذلك لأن لا أحد يمنعهم، لأن لا أحد يراقبهم. كانوا يعرفون أنه لن يحاسبهم أحد، وأن بإمكانهم القيام بأي شيء دون عواقب. كان الأمر أشبه بفوضى أخلاقية، وكأن الحرب منحتهم الحق في استباحة كل شيء. الجنود كانوا يتحدثون عن أشياء أخرى أيضا، أشياء لم أكن أتصورها. البعض منهم كانوا يتحدثون عن عمليات مداهمة تمت بدون أوامر رسمية، عن بيوت تم تفتيشها فقط من أجل التسلية، عن أشخاص قتلوا لمجرد الشك. كانوا يتحدثون عن مشاهد لا يمكن لعقل أن يتصورها، عن أشياء كانوا يفعلونها وهم يضحكون، لكن بعضهم الآن نادمين ولا يستطيعون النوم بسببها. الغريب في الأمر أن هؤلاء الجنود رغم ما كانوا يفعلونه لم يكونوا مقتنعين بما يقومون به. كانوا يقاتلون لكن بلا قناعة، بلا هدف واضح، وكأنهم عالقون في معركة لا يفهمون نهايتها. لكن الشيء الأغرب هو أنهم لا يدركون ذلك إلا بعد إصابتهم. عندما يصلون إلينا وهم محمولون على الأسرة بملابسهم الممزقة ووجوههم المليئة بالألم، تتغير نظراتهم. في البداية يصرخون من الألم، ثم تبدأ الأسئلة تتدفق: لماذا نحن هنا؟ لماذا خاطرنا بأرواحنا؟ من أجل ماذا فقدت ساقي؟ لماذا سأعيش بقية حياتي مشوها؟ الكثير منهم بإصابات قاتلة، بعضهم فقد أجزاء من جسده، بعضهم أصبح عاجزا مدى الحياة. في لحظات ضعفهم يفتحون قلوبهم، يعترفون بأنهم لم يكونوا يقاتلون من أجل قناعة، بل لأنهم أجبروا على ذلك، كانوا مجرد أدوات تستخدم ثم ترمى. وهنا بدأت أفكر وأعيد النظر في كل شيء. إذا كان هؤلاء الجنود الذين يقاتلون في الصفوف الأمامية لا يفهمون لماذا هم هنا، فمن يفهم؟ وإذا كانوا يطرحون هذه الأسئلة بعد فوات الأوان، فلماذا لم يسألها أحد قبل أن تبدأ الحرب؟ أنا طبيبة، لم يكن من المفترض أن أسمع هذه الأشياء، لم يكن من المفترض أن أكون شاهدة على هذه الاعترافات. لكن عندما يكون الإنسان على حافة الموت يقول كل شيء. لم يكن هؤلاء الجنود يتحدثون لأنهم يريدون الراحة، بل لأنهم كانوا يريدون التخلص من هذا العبء. كانوا يريدون أن يعترفوا لأنهم شعروا بأنهم لم يعدوا قادرين على حمل هذا الذنب معهم. أنا لا أقول هذا لأنني فجأة أصبحت ضد الحرب أو لأنني أصبحت متعاطفة مع أي طرف. أنا أقول هذا لأنني رأيت كيف يتم استخدام هؤلاء الجنود، كيف يتم التضحية بهم، كيف يتم دفعهم إلى ارتكاب أشياء بشعة ثم تركهم ليواجهوا مصيرهم وحدهم. لا أحد يهتم بهم، لا الحكومة، لا القادة، لا أحد، هم فقط يستخدمون ثم يرمى بهم. عندما كنت أعمل في البداية كنت مقتنعة بأنني في المكان الصحيح، لكنني الآن أعرف أنني كنت أعيش في كذبة. ليس الجنود وحدهم من يكتشفون الحقيقة عندما يصابون، بل نحن أيضا، نحن الذين كنا نظن
تظن أننا مجرد أطباء، مجرد أشخاص نساعد. نحن أيضا رأينا الحقيقة، والحقيقة أقسى مما كنت أتصور. ما قالته هذه الطبيبة ليس مجرد كلام، بل تم تأكيده بالفعل من خلال العديد من التقارير والشهادات التي كشفت كيف تحولت الحرب إلى غطاء للنهب والسرقة. لم يكن الأمر مجرد اجتهادات فردية، بل ظاهرة موثقة تم تناولها في العديد من وسائل الإعلام العالمية والعربية. من بين هذه التقارير ما نشره الموقع الرسمي لقناة الجزيرة، الذي تحدث عن عمليات سرقة الأموال والذهب ونهب البيوت، مما يؤكد أن ما يحدث ليس مجرد حرب، بل فوضى بلا حدود. هناك بعض القصص التي قد لا يكون من المنطقي أن أتحدث بها، أو ربما ليس من المسموح أن أقولها، لكنها الحقيقة وأشعر أنه يجب أن تقال. أحد المصابين الذين عالجتهم كان ضابطاً، رجل في منتصف الأربعينات، قضى أكثر من شهر في المستشفى بسبب إصابته. في البداية كان متحفظاً قليل الكلام، لكن بعد فترة بدأ يفتح قلبه لي، كأنه لم يجد أحداً آخر يتحدث معه. ذات يوم بينما كنا نتحدث عن الوضع في الجبهة، قال لي بصوت هادئ لكنه كان يحمل إحباطاً شديداً: الجنود الذين نقاتل بهم لا يمكن السيطرة عليهم. لقد تحول الجيش إلى فوضى، لا يوجد أي التزام، لا يوجد أي أخلاقيات في الحرب. حتى أقرب الناس إلي، حتى الذين دربتهم بنفسي، لم يعودوا يطيعون الأوامر. نحن لسنا جيشاً نظامياً كما كنا نعتقد. كان يتحدث وكأنه يحمل عبئاً ثقيلاً على كتفيه، ثم فجأة قال لي: لقد حاولت أن أفهم لماذا فقدنا السيطرة، لماذا لم يعد هناك انضباط، فقررت أنا وبعض زملائي الضباط أن نضع كاميرات خفية، كاميرات صغيرة جداً بتقنيات متطورة مثبتة على معدات الجنود، على الخوذ، على الزي العسكري، حتى نرى ماذا يحدث على الأرض، بعيداً عن تقاريرهم، بعيداً عن ما يدعونه في اجتماعات القيادة. عندما قال ذلك شعرت بالصدمة، فقلت له: وماذا رأيتم؟ نظر إلي وأخذ نفساً عميقاً، ثم قال: رأينا العجب. سكت قليلاً كأنه يحاول استجماع شجاعته للكلام، ثم قال: في البداية كنا نعتقد أن الفوضى تقتصر على سوء تنفيذ العمليات، على عدم الالتزام بالتعليمات، لكن الحقيقة كانت أسوأ من ذلك بكثير. رأينا تسجيلات لم أكن أتخيلها، تصرفات لا يمكن وصفها إلا بأنها وحشية، بل أكثر من ذلك. حتى فيما بينهم، بين الجنود أنفسهم، كانوا يتصرفون بطريقة منحطة، وكأنهم بلا ضوابط، بلا أي أخلاقيات، وكأنهم خارج نطاق السيطرة تماماً. وعندما أرسلنا هذه التقارير إلى القيادة، لم يعاقبوا أي جندي، لم يعاقبوا أي مسؤول، لم يفتحوا أي تحقيق، بل عاقبوني أنا. لم أصدق ما كنت أسمعه، فقلت له: كيف؟ لماذا؟ فقال لي: كانوا يعلمون بكل شيء. القيادة تعرف أن هذه التصرفات تحدث، لكنها لا تريد لأحد أن يكشفها. كانوا يريدون أن ينفذ كل شيء بصمت، دون أن يفضح أمام الرأي العام. اليوم بعد كل ما رأيته، بعد كل ما سمعته، بعد كل الجروح التي عالجتها، لم أعد أصدق أي شيء، لم أعد أؤمن بأي شيء قيل لنا. لكن الفرق بيني وبين هؤلاء الجنود هو أنني ما زلت أملك القدرة على الخروج، وأعتقد أن الوقت قد حان لفعل ذلك. لا أعرف إلى أين ستذهب هذه الحرب، ولا أعرف كم سيستمر هذا الجنون، لكنني أعرف شيئاً واحداً: لا يمكنني أن أكون جزءاً منه بعد الآن.